كيتنور، اللي كيهمو الوطن ديالو وكيهمو البلد ديالو، فانا اعتبرها بشارة خير. وانا الحمد لله عجبني الحال، واخا كاين هذا الشيء انا خصني ملتمس، ولكن 2 دقائق، لا يفوت 2 دقائق. انا باسم اللجنة النسوية لحزب العدالة والتنمية في اقليم الناظور كنشكر السادة الوزراء. اولا، النقطة الثانية ربما اللي ما شارش لها السيد الوزير الازمي الادريسي، وهي البنوك التشاركيه اللي فهي من بين يعني المسائل اللي درجات في البرنامج الحكومي اللي انتخب عليه المواطنين، والطبقة المتوسطة كتسناه بشغف. فاحنا عرفنا اخر ما وقع في البنوك التشاركيه ان المجلس الحكومة صدق عليه يدوز البرلمان، فماذا يعني شنو غيجيب لنا الوزير الازمي الادريسي كوزير منتدب وزير الاقتصاد والميزانيه في هذه المسالة، وبالاخص ان جميع المواطنين وبالاخص الطبقة المتوسطة تنتظر بشغف هذه البنوك التشاركيه؟ وشكرا. شكرا.